المهم المستودع داخلي. هلو بنات، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. بما انه الاجواء حلوة قررت انزل لكم هذا الفيديو، فيلا الناس النايمة للظهر يقعدوا، يلا قعدوا اشتغلوا، طبخوا، اقروا قرآن، سووا اشياء حلوة، ترى هاي الايام ما تتعوض. وبنات هنا راح ابلش اسوي بورق، بس يعني مالتي الحشو يختلف عن باقي الحشو. هنا استخدمت جبن شيدر وجبن موزاريلا، واستخدمت معدنوس وحبة سوداء، وضفت لهم بيض. طبعا لا تستغربون من البيض، بس البيض راح يخليها يصير طعمها كلش طيب. ضفت بيضة واحدة، ما تضيفون هواية بيض لأنه راح يصير زفر وما أعرف إيش، تضيفون بس بيضة واحدة بحيث حتى ما مبينة أصلا البيضة، بس راح تنطي طعم كلش طيب. وهنا بلشت هيج ألفه. بنات أنا بيها طبعا أكره البورق الجاهز لأنه مليان زيت وما أعرف تلعب نفسي من البورق، حاشا نعمة رب العالمين، بس أكره كلش منظر هذا البورق اللي كله زيت وما أعرف إيش. فأنا بالنسبة لي أقلب زيت كلش قليل، يا دوب اسمه زيت أكو، ويطلع البورق كلش طيب. هنا بلشت أسوي الصوص اللي كل الناس تحبه، طبعا أي واحد يجربه يقول لي ما شاء الله كلش طيب. فتاخذون ملعقتين من اللبن وملعقتين راشي ونص ليمونة وشوية ملح وملعقة صغيرة من النعناع المجفف المطحون وملعقة صغيرة ثوم باودر، وتخلطوهن كلهن سوا. تقدرون تضيفون بعد ملعقة من زيت الزيتون، كيفكم، الخيار مفتوح لكم. تخلطوهن سوا يصير الطعم يجنن خرافي صراحة، الكل يحب هاي الصلصة اللي أنا أسويها. وهنا مثل ما تشوفون البورق الزيت كلش قليل هيك، يلا أحبه، بس هيك بورق كله زيت ومزيت وهاي ما أقدر. وهنا دا أقشر بشرتي قهوة وزيت زيتون، وراح أخلي تاتو على إيدي لأنه ماني خلق أسوي حنة بصراحة. المهم هذا تاتو يروح بالصابون، بسرعة يوقع. وبنات هسه نكشخ راح يأذن، باقي له ثواني. فبنات هذا الفستان أنا خيطته، كالعادة كل سنة خيط رمضان فد شي، فهسه أنا هم خيطت. وناخذ لنا فرة شوية بالبخور وهاي السوالف. شوفوا هذا البطل مال فيمتو كلش حلو بالحقيقة، بالتصوير ما طالع حلو، أني سويته فرغته وخليت بيه نشرة وخليت بيه ورد، وسويت هذا الديكور كلش بسيط الرمضاني. وهيج مثل ما تشوفون ديكور بسيط كلش وحلو هادئ. خليني اخذكم فرة بسيطة بالغرفة. إبراهيم مصلى وعهدنا إلى بنات هاي التعليقة سويتها هذيك السنة إذا تتذكرون. ويلا خلينا نروح نفطر. وهنا غلفت كرات التمر هاي، سويتها هيج حلوة مغلفة وكيوت لأنه راح أروح لأهلي على مود ناخذها ويانا. وبس حبايبي اللي حابة أقوله إنه هاي الأيام مباركة وأيام حلوة، سووا أشياء حلوة لنفسكم ولغيركم، وأقرأوا قرآن، صلوا، سووا أشياء زينة، مو بس تقرأوا قرآن وتصلون، إنما سووا أشياء زينة ما بيها شيء. إذا شفتوا مسلسل، إذا شفتوا مسلسلات تونسوا، اطلعوا، تواصلوا ويا غيركم، سووا أشياء حلوة ومفيدة، واستغلوا وقتكم بشي مفيد، لا تبقون بس 24 ساعة قاعدين وساكتين. وبس حبايبي بهيك نكون وصلنا إلى نهاية الفيديو، أشوفكم بغير فيديو، مع ألف سلامة.